راني نزكي. ميرسي فاطمة، ربي يحفظك وربي يخليك. يوسف rouge à lèvres، rouge à lèvres نعطيهولك يوسف تحمر بيه، نعطيهولك تحمر بيه rouge à lèvres. واش هو المرأة elle a pas le droit دير rouge à lèvres؟ نعطيهولك يوسف تحمر بيه. الله يهديك يا يوسف، علاه تدخلوا في المشاكل تاع النساء؟ ليه المرأة ما تحمرش كي توصل 50 عام ما تحمرش ولا كي c'est quoi ça؟ دفنوها ولا وشي هو؟ صغيرة مدفونة، كبيرة مدفونة، في المتوسطة مدفونة. دعوة الشر عليكم. سلام دود. شوارب على الشراب. كنتي معايا البارح، كنا سهرين مع بعضنا، كنا قاعدين نشربوه. هاي احلف يا سيدي، نطلعك تحلف قدام الناس في المصحف. هيا باللي البارح كنتي بايت معايا وكنتي كنا قاعدين نشربوا مع بعضنا. هيا سيدي. هذه انت عندي مده ما شفتكش. سي نجي في التيك توك، عاد نجي البنات، عاد نجي. كنت مبقيتش نهضر انا مع ناس périmés. لا bonjour ma chérie. شوارب كيلوطة، حاسين غير الكيلوطة تاع المراة tout simplement. Tellement فاجرين، tellement فاجرين ومكبوتين ومتعذبين، معذبين كيما النساء. تحسوا غير في الشوارب تاعهم وفي الكيلوط تاعهم والسلام عليكم. بصح نقول لكم واحد الحاجة، درك نساء راهم فاقوا لكم، فهمتوا؟ درك نساء راهم فاقوا لكم. درك نتوما الحب تاعكم وما نعرفش اللي تقولوا لهم هذاك كل عم بالهم بلي خرطي، ما تحبوني والو، تحبوا جوج تضربوا لهم c'est tout. Voilà donc فاقوا لكم كي تجيو. هي تنك عاد تحاول صلاحها، تنك عاد تضرب غير اللوكس، عاد تحب غير اللي عنده بابا ما عنده دراهم صحاح vraiment، تروح تخرج معاه عادي normal، عادي في بلادي و normal ونستعرف بها. واللي ما تخرجش بالدراهم ونقول لها راكي كلبه وما تسواش براس بصله، parce que راهو قاعد يتمنيك بيك ويتمسخر بيك tout simplement، ويدي من عندك هاك عم بالك ماشي هو بلا والو. اقسم بالله العلي العظيم. وكي يقول لك نتزوج بك، راهو ما يتزوجش بك، راهو باش يبعبصك c'est tout. Parce que كون يقول لك نتزوج بك، ها كون يقول لك ما نتزوجش بك، راكي ما تخرجيش معاه، فهمتي؟ امشي انت يا روح، امشي روح تعاود لي في ال message تاعك تشخوا ما فهمتش واش قاعد تكتب لي وكوا. كيما نهضر معاك بناتهم قاعدين يتمنيكو بيك، attention راه ما تعزوازني والو، حابين غير كعم بالكم شي واحد الشاكل tout simplement البنات، tout simplement. C'est pour ça يقول لكم نتزوجو بيك، ما يتزوجوش البنات. روحوا تشوفوا نتوما تين كدبروا شكون عندهم الدراهم، روحوا خرجوا معاهم نحيو لهم الدراهم tout simplement. هذا الشيء اللي كاين tout simplement البنات. عيشوا الحياة البنات. شحال في عمرك؟ ما يهمكش في عمري يا مصطفى، ما عندكش دخلك في عمري انا. ماني تاع زواج، ماني تاع صحبه، ماني تاع حاجة اخرى. انا فهمت ça fait longtemps نحس فهمت الذكورة واش حابين من نساء. من هذا المنبر c'est bon، c'est bon، ماني تاع والو انا. شوفوا الكرة تاع درك يحبوا. مراة تاع دار وعندها فورمه تاع قحبه وخدامه وعندها الدار تاعها وعندها طوموبيل، وهو juste يجي يحل القلابي تاعو يقعد في الدار، يقعد غير ب la taille، يدخل ويخرج ب la taille tout simplement. هذا واش حابين؟ انتي اخدمي، اندبي برا، اندبي لداخل، ديري كلش، وخاصك تكوني عندك فورمه تاع قحبه، وديما بدوافر وديما شعرك وديما هكا وديما هكا، ويخدعك ويخدعك. لا تدير. انا بكري كنت نشوف جدودنا كلش يتزوجوا، نسا يتزوجوا باش يسروا رواحهم، باش الرجالة يروحوا يخدموا عليهم، باش يجيبوا لهم الماكلة، يجيبوا لهم القش، يجيبوا لهم، يخلصوا الكرا، يخلصوا تريسيتي، يخلصوا كلش. هذاك الشيء على ما حنا كنا نتزوجوا حنايا. إيه بصح درك عندنا كي نتزوجوا حنا نخدموا على الرجالة، هي نقعدوا في دار امهاتنا، نقعدوا في ديور الناس، نخدموا على روحنا. c'est mieux، نقول لكم صح، نخدم على روحي انا، نخدم على راجل انا. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة البنات، كيفاش تعطيو confiance، ما تعطيوش confiance، ما تعطيوش confiance البنات. كاش حب، ما كانش حب، كانش حب البنات. الحب كان نهار مات الشاب حسني ربي يرحمه تم صاي الحب راح. كاين غير بعبيص، وكاين juste. والله ما نحبش نتعمق هكا في حوايج vraiment privées تاع حياتي هكا باش نحكي لكم، يعني j'aime pas، mais je suis obligée de temps en temps هكا نخرج لكم حاجة هكا من حياتي كني ما نحبش نحكيها هكا، باش تفهموا بلي الشيء اللي قاعدة نهضر لكم فيه راهو عن تجربه، راهو عن تجربه، فهمتوا؟ c'est pour ça نحكي لكم في الشيء هذايا، نقول لكم faites attention على رواحكم. نهار حكمت راجلي مع المراة كلش، ومن بعد بقينا نهضروا كلش. واحد النهار يدو قاعدة نهضر معاه، قلت له خدعتيني كلش. قال لي عم بالك المراة دي واش تمد les cadeaux، تمد les cadeaux بزاف، تجيب les cadeaux بزاف، c'est quoi ça؟ انا ام ولادك، ورحت انا كي كنتي في الحبس 3 avocats باش خرجت من الحبس، وبعد دبتي على جالك، ولدت معاك زوز ولاد، وانت رحتي مع مرا تقول لي تجيب لي كادوات بزاف. C'est quoi ce bordel؟ انا c'est pour ça قلت لكم راني دخلت سبيطار تاع المهابيل ودرت tentative suicide ودخلت في بعضايا. انا قلت انا الزواج يعني c'est pour العمر، فهمتوا؟ c'est pour العمر، يعني راجلي كي يطيح انا نهزو، وكي نطيح انا يهزني الراجل تاعي. mais انا جيت نشوف كي طاح هو انا هزيتو، كي انا عملت l'opération تاع ال cancer تاعي، ربي يحفظنا ان شاء الله ويحفظكم. هي البنات بنت لينا الغدوه 8 الصباح قال لي هزي القش تاعك وخرجي من الدار، ولادي قاعدين يبكيو، وكرشي محلولة. la veille اليوم درت l'opération، فهمت؟ donc هو جا داني بت الليلة هذيك الغدوه على 8 الصباح قال لي تشربي القهوة تاعك وروحي قودي. قلت له وعلاه qu'est-ce que je fais؟ قال لي ما تقوليليش وعلاه qu'est-ce que tu m'as fait، sors de chez moi point barre. قلت له ما نقدرش نهز القش تاعي، قال لي دي القش تاعك معاك. قلت له ما نقدرش نهزو. ولدي قال له pourquoi papa maman elle est malade؟ قال له ferme ta gueule، ferme ta gueule tout de suite. قال له قلت له ما نقدرش نهز القش تاعي. قال لي ما تخميش، قال لي روحي برك. انا زدت الطوموبيل تاعي وروحت، كنت على طوموبيل même pas une demi-heure après البنات لقيت الفاليزه تاع القش تاعي قدام باب صونا وراح. ها قال لي القش تاعك c'est ça. ها شتا تهضروا لي على ما quelle d'origine؟ Ma chérie, y a pas d'origine. انا كنت مديه جزيري، هذا مغربي، كنت مديه جزيري الاول. بنينا مع البنات، شرينا ارض وبديناها، بدينا نبنيو في فيلا و piscine وكلش، وباعها البنات derrière moi باعها ودا دراهم كل كلاه بنات وصرفهم على القحاب حشاك. ما كانش d'origine، كل وحده والزهر تاعها والعقوبة تاعها tout simplement. شتي تكذب اوبرا، انا نشتي نكذب، انا عشتي حياتي نتايا، est-ce que عشتي حياتي نتايا، شتي نكذب. اوبرا روح كلاشي اللي قدك، فهمتي؟ روح كلاشي اللي قدك، اللي يسمعوا لك، اللي يخافوا منك، فهمتي؟ اللي كنت تهضر عليهم حاجة كيما نقولوا هكا يخافوا. اما انا راني قادرة نخرج لك بال deux pièces في الجاكوزي، نضرب لك قرعه تاع ويسكي تاع شامباني، نحطها لك قدامي انا هنايا في الجاكوزي، ونخرج الكارو تاع حشيش فيه مترتين comme ça، ونحط لك الجل اعجال جل كيما هكا في الجاكوزي هكا، ونقول لك تسني حياتي انا حره فيها. باش احتضر لي على العادة السرية، نجيب لك انا تاع البلاستيك نقول لك ها انا باش نخدم، انا هذا هو اللي نخدم به، انا ما عندي صحايبي الغالب، انا je suis comme ça. والله خطيك مني اوبيرا، انا نقول لك صح، انا ما تقدرش والله ما تقدر دير والو، انا je suis pas facile، فهمتي؟ Parce que pardon، parce que انا حاطه روحي كلش de A à Z، قلت على روحي انا مش منافقه، انا ما نافقش، قلت كلش على روحي. Donc واش هو العيب اللي تخرجوا عليا انايا؟ كنت لابسه الحجاب ومن بعد نحيته، عندي صاحبي قاعد يمرمد فيا، ما عندي صاحبي انا تاع وجهي، انا كون عندي صاحبي نعنعته قدام الناس كل. C'est pas question ما لقيتش الرجالة، non c'est pas ça، ما بقيتش نعطي confiance في الرجالة. Voilà الرجالة اللي عادوا يهضروا في النساء في مواقع التواصل انا ما نعتبرهمش رجاله، parce que التعاطي هذوما les clashs هذوما c'est pour النساء، حنا نكلاشيو بعضانا، c'est الرجالة ما يكلاشيوش، الرجالة يروحوا يديروا هكا، يروحوا يخدموا، فهمت؟ Laisse tomber، laisse tomber اوبيرا، والله laisse tomber، tu vas perdre avec moi tout simplement. روح الله يسهل عليك، روح. T'as raison، ما تعطيش confiance aux femmes، c'est tout à fait normal. بالكش كشما مرا ولا زوج ولا ثلاثة سودو ديك الساعة تاعك، c'est tout à fait normal، c'est ton droit، c'est ton droit، parce que كاينين نساء ملاح وكاينين نساء مش ملاح، كيما كاينين رجاله ملاح وكاينين رجاله مش ملاح. الله يعاودك احسن منه. والله حبيبتي qu'est-ce que je te demande vraiment، هي ربي يعوضني يعطيني صحتي c'est tout. الصحة هي كل شيء البنات، بكيو على الصحة c'est tout. اما le reste البنات، le reste on s'en fout، le reste يجي parce que الدراهم كيما وسخ الدنيا، فهمتو؟ كيما وسخ ليدك، فهمتو؟ الدراهم يجيو ويروحو، حنا هم اللي نديرو الدراهم، مش الدراهم هما اللي يديرونا، فهمتو؟ Donc كي تكونوا ربي يشفيك. ميرسي اوبيرا، ميرسي. ان شاء الله يا ربي يشفي كاع مرضانا. اما الصحة كي تروح لكم صاي راح لكم كلش، راح لكم كل الصحة كي تروح راح لكم كلش بنات. Parce que انا تعذبت في حياتي البنات، اقسم بالله نقول لكم مش مانيش قدرت دخلت مرة السبيطار البنات، je peux pas نحسب لكم قدام مرة دخلت السبيطار، ما باليش. كشفتوني باك dernièrement، كشفتوني قعدت. 22 jours à l'hôpital plus هاك شفتوني واش سفريت. après كي خرجت، انا اللي حبيت نخرج السبيطار، et après tous les 2 jours نروح السبيطار وتاكسيات وصرافيه الباطن، وما لقيت حتى واحد، فهمت؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي كان السبب في الدمار تاع الحياة تاعي، حتى تعذبت كيما هكا، فهمت؟ ولا اله الا الله محمد رسول الله. مانيش غير انا اللي قاعدة نتعذب، c'est tout. الحمد لله يا ربي. كاينين نساء يتعذبوا، كاينين رجال يتعذبوا، كاينين، il y a de tout de tout. je suis pas la seule، c'est tout. الحمد لله. Il y a pire, on va dire, il y a pire, il y a moins. Mais bon, après ما يحس بالجمرة غير اللي كواتو، وتبقى mon histoire à moi، حكايتي انايا. المهم خليكم بنات، انا نروح، je sais pas qu'est-ce que je vais faire، والله ما على بالي حتى وشحال. Quand je vais faire des sandwichs, c'est tout, des sandwichs, c'est tout. انا مازالت ما ناكلش، درك ناكل vers 16 ولا comme ça، باش نشرب حليب. عندي خبز دار هذاك نشرب به الحليب. ما عندي ni حليب، ni عندي ni بيض، ni عندي خرا، ni عندي ديري الله محمد. اصلا نقول الحمد لله، c'est tout. Mais je fais pas exprès البنات باش نبكي كلش، فهمتوا؟ ميرسي سارة، merci merci merci، الله يخليك. je fais pas exprès البنات، de temps en temps هكا. الكاس كي تعمروه البنات plus qu'il faut هكا يفيض، c'est bon، يولي الماء يسيح comme ça. y a des périodes comme ça البنات، تلقاو الدمعة حاصلة لهنايا، غير واحد يخروط فيا هيك شوية هكا، ça y est تلقاوني قاعدة نديبوردي، قاعدة نبكي، فهمت؟ شربي بيرة. انت نقول لك ارخص شراب عندنا حنايا هو الشراب l'alcool، هو ارخص حاجة حنا عندنا في l'Europe لهنايا. انت البيره هذيك اللي حسبها حاجة ما نعرفش هو راهي تسوى 20 سنتيم، فهمتي؟ كون جات البيره تحل المشاكل راني حليت مشاكلي ça fait longtemps. تاني كنت نشرب، انا كنت نبداها من 7 تاع العشية وانا نضرب في البيره حتى 8 9 تاع الصباح وانا نضرب في البيره يا مسيو. هادي فودكا، هادي بيره، هادي ويسكي، هذا ما نعرفش هو. حليت مشاكل تاعي؟ ما حليتش المشاكل تاعي. نجي نوض الصباح نلقى الجيب تاعي فارغ، tout simplement. هذا واش كاين، زدت على روحي مشاكل، voilà. donc الشراب ما يحلش المشاكل، انا نقول لكم صح، ما يحلش المشاكل. روحوا هكا faites la fête، زاو مع les amis تاعكم، كل تشربوا كاس، زوج، ثلاثة، ça va. الحل هو التقرب من الله والدعاء، bien sûr حبيبتي. التقرب من الله c'est bien، واحد يصلي ويدعي وكلش bien، parce que ربي كبرنا في طاعته، ما غلطنا بكري كنا صغار، درك كبرنا الحمد لله، voilà، بطلنا الشيء كل اللي كنا نديرو فيه بكري. درك ربي يكبرنا في طاعته ان شاء الله، ونخدمو شوية الغدوه. يقول لك اخدم اصغري الكبري واخدم اكبري القبري، كش ما نخدمو شوية القبر تاعنا. ان شاء الله زوجك، ان شاء الله ربي يحفظك خويا ان شاء الله. خاصك مساعدة؟ يبعث لي اخويا مساعدة، خاصتني مساعدة، oui. J'arrête pas de dire ابعتولي ابعتولي، خاصني مساعدة. واحد بارح عطاني التليفون تاعو، عيط له، قال لي روحي privé. قلت له pourquoi؟ De toute façon, bienvenue à Paris, il n'y a pas de problème. Joseph, merci beaucoup les hommes, merci، ربي يحفظك خويا. المهم oui، قال لي روحي en privé، كنت في ال live لهنا، قلت له pourquoi؟ انك تعرفوني privé خاطيني. قال لي non، parce que حبيتي نعاونوك، حبيت نعاونك tout simplement. قلت له oui، pas de souci. خلي لي التليفون تاعو، عيط له، قلت له voilà، هذا هو mon téléphone تاعي si tu veux تعاوني. قال لي d'accord، je vais te rajouter dans التليفون تاعو avec les numéros. Voilà, il va me rajouter, il m'a rajouté tout simplement. ما قال لي اعطيني ال RIB تاعك ni والو باش نبعث لك حاجه، rien du tout. صباح وبعث لي message، pourtant قال لي نعاونك بنت بلادي قبل ما يدي التليفون تاعي. صباح بعث لي message، قال لي bonne fête، bonne fête de Noël. Voilà. عبالو واحد يقلبيني. هاك عندك تليفون تاعي c'est، هاك زدتيه في الريبيراتوار تاعك، زدتي تليفون تاعي، numéro التليفون تاعي، واش راح تصور؟ راني نبلوكيك puis c'est tout. السلام عليكم. Numéro inconnu انا عندي ما يصونيوش، والتليفون من اساسه ما يصونيش عندي انا، خلاص il est silencieux. Inconnu ça passe pas، numéro inconnu، فهمت؟ ولي نعرف كان نجاوب عليه tout simplement. والواتساب نحياتو، انا الواتساب انا نحياتو، ما نقدرش انا البنات يصوني عليا تليفون بزاف. واتساب ما عنديش البنات، نقول لكم صح، من راح نعيط الواتساب؟ من راح نعيط؟ هي عندي مهمتي ربي يعيشها لي ان شاء الله، مرة كبيرة هكا de temps en temps نعيط لها، نخسر على تليفون، نعيط لها يما سلام، ça va ça va، si t'as besoin quelque chose، خلاص السلام عليك. ما عندي من راح نعيط. عندي بابا ربي يرحمه مسكين، كل ما ربيني كلش كليت له راسو ربي يرحمه. خاوتي واحد ما عمبلو بيا، كل واحد عمبلو بنسا تاعو، عمبل البنسا تاعهم وعمبلهم بالولاد تاعهم وكلاو لي دراهمي. ما عمبليش بربي، انا كيما ما عمبلهمش بيا انا ما عمبليش بيهم، انا نخسر عليهم دراهم نزيد نعيط لهم. ما نعيط، من راح نعيط. Donc انا ما عندي واش ندير بالواتساب، انا واش ندير بالواتساب انا؟ الكبت مداير حاله في ال live هذايا، واحد يقول لي tes lèvres en feu، الاخر يقول لي ترمتك، الاخر يقول لي شعرك، الاخر شواربك، الاخر كبت مداير حاله. لا ما عندكمش حلول، ما عندكمش حلول حتى تتلاحوا على عباد الله كيما هكا. شوفوا شوفوا انا شوفوا ها العبد نقول لكم صح، يعني ما يقدرش يحكم في روحه، هذا الشيء غريزة عطيها لنا ربي، donc ما نقدروش نحكموا روحنا، يعني ما نقدروش ما نديروش هذا. Donc انا جبتها من الاخر خلاص، انا عندي مشكل من هنايا مع الرجالة، ما نقدرش انا الرجالة يدوروا بيا، ما نقدرش نخرج معاهم انا، impossible impossible. Donc انا رحت جبت فيها واحد تاع بلاستيك، جبت le moins cher خلاص تاع dix euros، حطيتو ليه يتورني في ساعة 6 شهور هكا 7 شهور، هيا سيدي نخسر عليه بيلات تاع 2 euros tranquille. كي نسحق انا نجبدو السلام عليكم، ني يقول لي دوشي، ني يقول لي البسي، ني نخسر عليه الضوافر، ني نخسر عليه les cils، ني نخسر عليه القش، ني نخسر عليه والو، نخسر عليه 2 euros مرة في 8 شهور في je sais pas quoi. ومتهنية، ني يعيط لي في التليفون، ني يقول لي t'es où، ني مع من كنتي، لي غير عليا. نهزو كيما راهو، نحطو، نجبدو، السلام عليكم. كونوا احرار وديروا كيما مكة هكا، وقعدوا tranquilles، ما تلحوش على الناس. كاينين تاع بلاستيك يتباعوا pour الرجالة تانك، على كل زيد اللي تمص وترامي هكا، كاين كلش تبارك الله، كاين كلش يتباع. اشري وحده وحطوها في الديور تاعكم وقعدوا tranquilles، ما تتلاحوش على النساء، parce que النساء ما بقاوش يخرجوا بلاش، النساء عادوا يضربوا الدراهم parce que عن بالهم بلي تتمنيكو بهم، donc تتمنيكو بهم هما تانكو لو يتمنيكو بيكم، يحبوا يديو لكم الدراهم تانكو، عندهم حق. علاه يمدوا ال corps تاعهم gratuit comme ça؟ ما تمدوش gratuit comme ça، عندكم حق، عندكم حق. او باش تعملي شعرك هاي خاصك واحد 250 كيراتين، هذه تعملي الضوافر تاعك 50 اورو، تعملي les cils تاعك tous les 3 semaines 120 اورو. هاي وخاطي الحصير هذاك، تحصري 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 بدا 50 اورو. هاي ندب هذاك كل، وخاطي اللبسه تزيدي اللبسه وتزيدي البارفان وتزيدي الكيلوطات سترينكات جدد و les soutiens-gorge جدد و les nuisettes جدد، وهذه الخسارة كل عليها عليكم هكا. وخاصكم sac تاع marque والدنيا والقش جديد، كل ساعة كل ساعة تبدلي قش جديد. ليه؟ شكون هو هذا كل؟ على جال ما؟ على جال مرقازه تاع 8 سنتيمتر كيما تاع مراد بوعكاز. هذا شري كاين والو. اما كنت تعملوا كيما انا، تربحوا في l'affaire. شاريه واحد تاع الكحوله هذوك الكبار خلا هذوكا، كي نحطو شوف يضرب لي الولادة. ايه اش نقول لكم، قاعدة tranquille. وبلاكش البنات، بلاكش تشوفوا شوفوا شوفوا نقول لكم، نحكي لكم حكاية. واحد البنات، واحد الليلة كنت في البار البنات، كنت قاعدة نشرب et tout ça، شفتوا على الاغنية هذاك كدروا همومي وزادوا همومي وبكيت ولكس في بين يديا. المهم كانت الاغنية هذيك كانت ترند، الاغنية هذيك كانت à la mode، هذاك وين خرجت العباس خرجها الاغنية هذيك. وانا كي طلقت الميت كان نحب نخرج انا نشوف qu'est-ce qui se passe tout ça. merci merci زهرة، ميرسي يا حبيبه، ميرسي زينة، ميرسي يخلف عليك. المهم البنات كنت قاعدة هكا في البار et tout ça، من بعد جا واحد البنات شوفوها، اقسم بالله العلي العظيم يا البنات، هذوك sportifs vraiment، كي خرجوا هذوك les sportifs تاع الصحة هذوك، فهمتوا البنات vraiment. واش نقول لكم البنات، قعد قدامي هكا وبعد قال لي تشربي كاس، قلت له oui vas-y y a pas de souci، قاعدين نتوانسوا مع بعضنا. وبعد نهضروا نهضروا، قال لي voilà وين نسكن انا في البلاد عايشه، merci merci الله يخلفك، وين نسكن في البلاد؟ قلت له voilà وين نسكن. وبعد قال لي quelle famille؟ قلت له voilà quelle famille؟ قلت له وانت quelle famille؟ قلت له non c'est pas vrai t'es ma famille. قال لي voilà où j'habite، voilà t'es ma famille. enfin مش لقمة تاعو، لا لقمة تاعي، mais قريب لينا فاميلا، قريب لينا، فهمتوا البنات. المهم ça va ça va ça va، واش نقول لك، قال لي تروحي معايا للدار ونكملوا السهرة. انا قلت فاميلا تاعي ما عندوش واش يدير ليا، المهم كان حبيت لكن ما حبيتش ما حبيتش، يعني y a rien à dire البنات. il était beau نقول لكم صح بلا ما نكذب عليكم، à part qu'il est musclé، انا ما نحبش هذوك les musclés بزاف، فهمتوا البنات، بصح il était beau il était mignon. المهم بقينا زدنا حلينا هذاك، كانوا les cassettes هذوك كترو همومي وزادو همومي وبكيت والكاس بين يديا ما نعرفش هو. المهم ما نعرفش الهموم تاعو، ما عمليش وشي هو. المهم الهموم تاعي مبينين c'est quoi، متطلقه 5 ولاد c'est tout à fait normal، هموم وكبار ومشاكل وما نعرفش هو، مش قادر على الولاد، وتندبت وخريت ولا فاميلا ولا والو. المهم حوايج بزاف كيما هكا. المهم من بعد رحنا نرقدو مع بعضنا البنات، واقسم بالله يا بنات ما كان والو، كان حاجة. انا قلت هذاك par rapport ال corps تاعو كون يجبدهولي البنات marteau. كان والو البنات، اقسم بالله ما كان والو. ندمت على الليلة الكحله هذيك اللي رحت معاه. Non mais il était gentil avec moi et tout ça. ندمت كي رحت معاه البنات، ما كان والو.